الماتش اللي فات ما حالفناش الحظ وين بردينا ماتش في غانا. دوكا رانا رايحين للاهلي ان شاء الله، رانا تستنى فينا مباراة قوية وماشي سهلة، mais بربي ان شاء الله حنروحوا. déjà رانا بدينا les préparations تاعنا، la préparation تاعنا هنا، وان شاء الله نروحوا نقدموا كل شيء عندنا ان شاء الله باش نديروا résultat مليحة ونولوا ب la victoire ان شاء الله من تمام الاهلي. لازم علينا نعاودوا نولوا، surtout هذا الماتش اللي استنى فينا ماشي ماتش سهل، مش حيكون ماتش سهل مع الاهلي. ان شاء الله ريكتيفيو les fautes اللي درناهم peut-être في الماتش، ان شاء الله نكونوا ملاح ونقدموا مباراة مليحة ان شاء الله.